النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض اجمل نوع طحينه بصراحه ربنا لو جربتيها هتعتمديها على طول ومش هتغيري الطريقه ديت خالص، لان طعمها حكايه كده وطعمها في منتهى الجمال. المقادير زي ما انتم شايفينها كده معانا. بس قبل ما نبتدي كده في الفيديو بتاعنا نصلي على رسولنا الكريم عليه افضل الصلاه والسلام، وهنسلم على حبايبي كده. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن حال. انا هنا كده بقول لكم ان المكونات معانا اهي. بس هي الطحينة الأساسية اللي كلنا نعرفها ان هي سمسم ودقيق وزيت. تمام، جربي بقى النوع الطحينة الجديد ده. بصراحة ربنا هو مش جديد بالنسبة لي، لان هو ده اللي انا بستخدمه على طول وده اللي بعمله على طول. هنا بقى بقول لكم الاضافتين التانيين اللي هو الحمص اللي انت بتشتريه من المقلة والفول. المفروض ان الحمص ده كانت الكوباية تبقى مليانة، بس بصراحة ربنا انا ما لقيتش عندي الا اللي هما المعلقتين الكبار دول، فقلت خلاص هستخدمهم كده وهنعملها، يعني مش هتقف على حاجة. هي دي بتبقى طعمها جميل جدا، بتدي طعم حلو قوي. تمام. هنا الفول ده اللي انتوا شايفينه ده فول سوداني. الفول ده اللي بيبقى متبقي كده من العيد، ببقى مقشراه على طول، ما بخلوش يطول يعني بره. بقشره كده وبحفظه في قلب التلاجة. انت بتشتريه من المقلة عادي، وبتشتريه كمان بيتباع في محلات العطارة عادي. بس يعني انا بقولك علشان ده لونه كان متحمص. تمام. هنا بتقلبي كده المكونات بتاعتك كلها في بعضها كده، وبتحمصيها على البوتاجاز على نار هاديه خالص زي الشمعه. ما تعليش النار عليها عشان ما تتحرقش منك ويبقى طعمها وحش. هي بتاخد قد ايه؟ اول ما بتمسكي كده الدقيق معاكي وتلاقيه ان هو بدأ يبقى سخن، الخليط كده تمسكيه تلاقيه سخن، خلاص هو كده خلاص انتهى الموضوع. بتطفي عليه بقى وتسيبيه يبرد، وتبتدي تطحنيه في قلب المطحنه بتاعتك. بيتطحن معاكي بسهوله جدا وبيبقى بودره خالص، بس ما تزوديش في الطحين بتاعه علشان خاطر ممكن يقلب العجينه، تبقى عجينه معاكي زي ما انت شايفاه كده. ده كان لونه معانا، بس معلش هنا بقى لان كنت بالليل والاضاءه مش راضيه تتظبط معايا، بس هو نفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام. هنا خلصت الكميه كلها طحنتها. هنا بقى في التوقيت ده ممكن تحفظي هي كده بقت طحينه، لو دقتيها كده هتلاقيها طعمها طعم الطحينه بالظبط. ممكن تحفظيها في قلب برطمان وتستخدميها كده بالمعلقه. على كل معلقه كده تجيبي شويه حليب سخنين، وتجيبي معلقه زيت واحده ومعلقه خل وفصين توم والبهارات بتاعتك، او شويه ميه دافيين، يعني ممكن تستغنى عن الحليب خالص. هي طعمها بقى تحفه. يعني ممكن انا بقولك هنا في الاوقات دي لو انت مش موجود عندك الزيت ممكن تستخدميها زي ما هي كده، تعبيها في برطمان تحفظها في قلب التلاجة وتستخدمي على الكميه اللي انت عايزاها. لو هتعمليها زي ما انا عملتها كده، انا حابه ان هي تبقى طحينه سايله، فتستخدمي بقى كوبايه الزيت هنا. بس انا هنا بقولك ان انا استخدمت كوبايه ونص زيت، لان كانت تقيله معايا، فحطت لها كمان نص كوبايه زيت. حابه ان هي تبقى تقيله معاكي قوي، خلاص اكتفي بالكوبايه. بس انا حطت لها كمان نص كوبايه زيت من نفس الكوبايه دي. الكوبايه ديت يعني ايه؟ 8 كيلو. يعني السمسم اللي انا حطيته ده مش ربع كيلو، هو 8 كيلو. كنت جايبه ربع كيلو. ربع كيلو كنت جايباه ب 22 جنيه في التوقيت الحالي اللي احنا فيه، ب 22 جنيه. تمام. فشوفي هي وفرت ولا لا؟ وفرت كتير معاكي قوي. كيلو الطحينه دلوقتي ب 100 جنيه، يعني حاجه كده صعبه صعبه صعبه. الكميه اللي معايا حلوه وعملت كميه كويسه جدا. لو جيتي تحسبيها ما دخلتش في 30 جنيه. يعني لو حسبت الزيت بس ب10 والسمسم ب11 جنيه، 8 كيلو. والشوية الفول ما كملوش 5 جنيه. والشوية الحمص دول معلقتين. الكيس اللي انا كنت جايباه ب10 جنيه، بس ولادي ب1000 هنا كده كلوه، ما تبقاش منه الا المعلقتين دول، يعني مش مكملين 2 جنيه ونص. وشوية الدقيق 8 كيلو برضو ب2 جنيه ونص، لان هو الكيلو ب20 جنيه. كده تمام. لو جيت تجمعي كل الاضافات بتاعتك دخلت في 30 جنيه. عملتي اجمل شوية طحينة. الطحينه زي ما انت شفتيها انا وزنتها قدام منك، الطحينه كده دخلت بالظبط. يعني انا وزنت برطمان فاضي وصفرت الميزان ورجعت وزنتها معاكي، عملت معايا بالظبط 750 جرام. هتقولي لي ازاي؟ ده اللي هو البرطمان 300 جرام، 300 و300 والشويه اللي كانوا باقيين 100 جرام، وكان باقي معايا معلقتين في قلب الخلاط، عشان كنت بصراحه نفسي ان انا اجرب الوصفه بتاعه العيش. بس بصراحه ربنا يعني ما اتاحش الوقت كده، ما جاش معايا. يعني ما اتاحتش الوقت كده معايا ان انا اعملها، فقلت خلاص ان شاء الله هعملها، لان برضو خايفه من وصفه العيش ديت، عايزه ان هي تتاكل على طول في وقتها. فاحنا برضو مش هنعمل الحاجه ونهدر فيها ونبوظها. فقلت ان شاء الله نبقى نجربها كده في اي وصفه تانية ونشوفها. ف يعني كده كيلو الا ربع طحينه
ب30 جنيه، يعني في منتهى الجمال، وما خدش منك دقايق، ما بياخدش منك وقت خالص. يبقى كده ان شاء الله هنعمل حاجه في قلب البيت وهتوفر معانا كتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.